اطلع منه. الحادث وقفنا بالسيطرة، الجندي طلب الثانوية والإجازة مالت السايق، وقفه بنص الشارع قال له ما تطبق وكمل، يعني عانده ما تطبق. فجأة هو جاي يسولف وياه، سيارة بصفنا انفجرت علينا قبل بالمنشأة، وأنا ما لاحظت السيارة شنو.